أغلقت كلية التربية بمحافظة ريمة وتوقفت الدراسة فيها بعد خروج المئات من الطلاب في احتجاجات مطالبين برحيل العميد بتهمة الفساد التي بسببها أقيل حين كان عميدا لكلية الفنون بجامعة الحديدة. هذا العميد الذي هو أفسد في الكلية، عاث في الكلية فسادا مفسد ماليا وإداريا، هو يمشي نفس النمط الذي كان عليه في كلية الفنون. هنا يظهر العميد وهتاف الطلاب برحيله، أما هنا فمشهد منع العميد من دخول الكلية بطريقة سلمية، أما هذه الصورة فتظهر صوت السلاح لإرهاب الطلاب في حرب كلية غادرها العميد إلى الحديدة. لحمد البناء أي أعمال قام بها في الكلية سوى أنه يصدر كلاما ولم يطبق أي شيء على الواقع. وقد توج سابقا ومعروف بالفساد أنه قد توج مرتين بالفساد في كلية الفنون وسيتوج هنا في كلية ريمة وسيتم إسقاطه، وهذا هو المطلب الوحيد. غضب الطلاب في كلية التربية بمحافظة ريمة تفاقم بسبب تصرفات العميد التي وصفوها بالغير تربوية والتي لا تتسق مع عميد تمادى في تعامله الغير اللائق مع الطلاب. بأداء صلاة الظهر جماعة ثم العودة إلى المحاضرة، أسرع قائلا ما إن راها، فما إن راها أسرع قائلا أنتم يا أصحاب ريمة حانبين بالصلاة، الناس قد طلعوا الفضاء، بهذا اللفظ الناس قد طلعوا الفضاء وأنتم يا أصحاب ريمة حانبين لي بالصلاة. اتصل فريق سهيل بالعميد الذي اتهم الطلاب بالتهجم عليه وبأنهم محرضون ومدفوع الأجر لهم مسبقا من قبل جهات لم يسمها، مطالبا رئاسة الجامعة بتشكيل لجنة تحقيق. ثانيا نطالب الجهات المختصة الممثلة برئاسة الجامعة بتوفير متطلبات الكلية الأساسية وأهمها توفير الكادر التعليمي المتكامل ومن ذوي الكفاءة. الطلاب يقولون إنه لا مجلس للكلية أصلا، وإنهم طالبوا برحيل العميد بطريقة سلمية لكونه تسبب في انهيار الكلية مما أثر على دراستهم، ويطالبون رئاسة جامعة الحديدة بسرعة تغيير العميد ونائبه. فنحن نطالب من رئاسة الجامعة بإقالة الدكتور حمدي البنا على الفور ونائبه القليصي لأسباب فسادهم وعبثهم. أكثر من 300 طالب وقعوا عريضة للشكوى يطالبون بإقالة العميد ووضع حد لنزيف التعليم وتدهوره في كلية يقول طلابها إنهم ضحية فساد يديرها فلول النظام البائد في المحافظة. عبد الحفيظ الحطامي لقناة سهيل، محافظة ريمة.